السلام عليكم. وعليكم السلام خيي. يا اخي انا هون بيتي فوقكم، ومن امبارح عم طلع عليكم انتم نايمين هون، خير شو في؟ يا خيي نحن انا وخيي الصغير نازحين من لبنان، ما لنا حدا هون. جايين من لبنان لهون؟ يا اخي طيب ليش ما بتشوفوا شيء بيت تقعدوا؟ ما لنا حدا هون يا خيي. لك شلون ما لكم حدا هون؟ نحن السوريين واللبنانيين طول عمرنا اخوة، كيف ما لكم حدا هون؟ قوموا قوموا لاخوك الصغير، تفضل معي، قوموا قوموا قوموا. تفضل اخوي تفضل. لوين؟ طول عمرنا نحن اللبنانيين والسوريين اخوة. على رجليك. على رجليك. تفضلوا شباب. شو منين الشباب؟ هذول اخواننا من لبنان. لك اهلا وسهلا باخواننا وبضيوفنا. حبيبي تفضل تفضل. تفضلوا بيت بيتكم. تسلم خيي. نورتوا. تفضلوا شباب تفضلوا. تفضلوا اهلا وسهلا اخي، شرفتوا شرفتوا بلدكم الثاني. تسلم خيي. نورتوا والله. احمد مثل ما بتعرف لبنان صار فيها حرب، إيه. واللبنانيين كلهم نزحوا لعنا، اذا نحن ما فتحنا لهم بيوتنا لاخواتنا، مين يفتح لهم؟ لك عيونهم اذا ما وين مفتاح البيت؟ وين بنحطكم؟ بعيوننا بنحطكم يا اخي. وين مفتاح البيت؟ معي اخي. نحن نطلع ننام عند اهلنا. ما في اي مشكلة. حبيبي هي مفتاح البيت والبيت تحت تصرفكم، وهي رقم تليفوني، اي شيء تحتاجه تتصل فيني حبيبي. ولو اخي. هي رقم تليفوني انا مسجل هون. تسلم خيي. نحن لبعضنا. بلكي بيجي شي يوم جار علينا وصار بلدنا سوريا حرب، ننزح عنكم على لبنان يا اهلا وسهلا اهلا وسهلا، بيوتنا كلها مفتوحة لك. لك على راسي اخوتنا والله حبيب قلبي. تسلم. سلام حبيبي. السوري اللبناني واحد. يلا bye حبيبي. والله معك. bye حبيبي. حبيبي. اللجوء السوري عم بأثروا على كل شيء من ناحية ال traffic، يعني العجلة السير، ومن ناحية الجامعات والمدارس والإقامات كله. اللجوء السوري يعني عم بيأثر محل بمحل، انه من جهة انه صار في كثير over. نحن صرنا ضيوف بهالبلد وهن استملكوه، بس بتمنى كل سوري يرجع على بلده لنقدر نعيش، لانه ضغطوا علينا. سوريا صاروا اكثر من لبنان. انه هيدا لبنان لازم نسميه سوريا، لانه ما فيك تحكي ما في سوريا. من البناية في انا كمان ببنايتي في سوريا وبمدرستي في سوريا. سوريا صاروا اكثر منا بلبنان. انا برايي انه اللاجئين السوريين عم بيزيدوا كثير عبء علينا بلبنان. طلع يد عامله بلبنان، صار هنا بياخذوها كلها. المعيشة غلت وكل شيء غلي والأجارات غلت. الأجانب الأفضلية لهم صارت، سريلانكية، مصرية، مصاروة، سورية، مش بس سورية. لبنان ما بيتحمل هالقد. بالمدارس فجأة صار في كمية كثير كبيرة من السورية. شكرا لبنان. شكرا الأردن. شكرا مصر. شكرا للعالم كله.